المباراة كما شفتوا كانت مباراة يعني فيها اندفاع، فيها كرة يعني جميلة. كما شفنا مباراة يعني لاباس من ناحية المستوى، الحمد لله. يعني من هذا الجانب هذا، وانا خاصة المردود نتاع اللاعبين راضي به بطبيعة الحال. بدوا مجهودات كثيرة، بدينا مليح المباراة، تحكمنا في الكرة، سجلنا هدف ثاني وين على ما اظن في خطا، وين عاود رجع يعني الحكم في القرار تاعو. بطبيعة الحال هذه حاجة عاديه. تلقينا هدف تعادل، هذا الشيء ما اثرش يعني كثير. عاودنا عملنا، خاصة في الشوط الثاني وين كنا عملنا كثير وسجلنا الهدف الثاني. كنا قادرين نسجلوا اهداف يعني بالنسبة يعني الشوط الاول ولا حتى في الشوط الثاني، ما سعفناش الحظ. تلقينا الهدف الثاني، عاد هدف التعادل يعني على الاثر كره يعني كانت سهله، وين بالك ما عرفناش كيفاش نستعملوها، وهذا الشيء يصرى. على كل حال هذه هي كره القدم. حنايا نقولوا دائما نقولوا نكملوا نعملوا، والاخطاء اللي ارتكبناها اليوم نحاولوا نتفاداوها ان شاء الله في المستقبل. الامور الايجابية نعملوا عليها بطبيعة الحال. يعني كل مباراة والمعطيات تاعها، كل مباراة وش كاين فيها، يعني امور ايجابية وسلبيه. انا نظن اليوم ما نحشموش بهذا التعادل، يعني الشيء اللي مدوه اللاعبين فوق الميدان، المباراة اللي اداوها مباراة رجوليه اللي هي نتقبلوا النتيجة رغم انها صعبة باش نتقبلوها، لانه اليوم كانت مباراة يعني ما نقولكش في متناولنا وين كنا قادرين يعني نفوزوا بها، ما نقولكش بسهولة، ولكن مقارنة يعني الكرات اللي كانت عندنا ما عرفناش كيفاش نستغلوها ولعبنا يعني كما لازم الحال. نقولوا الحمد لله، نقطة في الرصيد رغم أنه ضيعنا نقطتين. هذا الشيء ما راحش يأثر، بالعكس يخلينا نعملوا أكثر ونزيدوا نحسنوا نفوسنا إن شاء الله، وهذه هي. شوف نقطة. à chaud بالك نرياجي، c'est vrai كي يكون واحد هكذا يتبع في المباراة ويكون يشوف باللي امور، يعني احنا واش راح نقول لك، كاين صور، كاين الاخرين، لا كاين امور بالك غلط فيها الحاكم يبان، الا ما غلطش هو عنده الحق. يعني هذه هي، ما نبقاوش انا يعني c'est vrai. شوف انا تكلمت مع الحكم وكنت يعني ما نقولكش مقلق شوية ولا، ولكن هذه هي يعني فوق الميدان حاجة ومن بعد خلاص يعني. لا، القرارات تاعو يعني حسب رايك اثرت في نتيجة؟ ما ظنيتش قرارات ما اثرتش. يعني لو نشوفوا يعني الاهداف كيفاش سجلت ولا، ما كانش تاثير على النتيجة يعني مباشر ولا، ولكن يعني امور اللي تقدر تصرى. على كلها اي حكم يقدر يغلط ولا. اليوم قلت لك حنا مازال نعاودوا نشوفوا المباراة تاعنا باريحيه، نشوفوا يعني ماشي نشوفوا الحكم، حنا نشوفوا نفوسنا كيفاش كنا بطبيعة الحال.